من القرداحة، وبالتحديد من عند قبر ملعون الروح ملعون النفس حافظ الأسد. في هذا الفيديو بدي أقول لك أنت كسوري ابن الثورة السورية عندك أمرين ضروريات لازم تعملهم. الأمر الأول أنه تركب في مركوبة وتجي على ضريح حافظ الأسد، والأمر الثاني أنه تعطيه بزقة جارية، بزقة جارية، وتقول له يلعن روحك وانت اللي بدك تصالح. عنا شرط، منصالح ومنسامح اللي قتلونا وهجرونا، انه يطلع ملعون هالنفس هذا من قبره، هو وولاده ومرته يطلعوا من القبر ويقولوا بشار الاسد ما هو ابننا، ما هو ابننا، ملاقينه في الشارع. يطلع من القبر ويعتذر من كل ام شهيد، يعتذر من كل معتقل هلق شايفينه في صيدنايا كيف عم يطالعوا من تحت الارض، وعالم ما هي عم تحسن تطلع وعالم عم تطلع شهداء عصافير في الجنة. بدك ايانا نصالح؟ انا هلق في الضريح اجى فات واحد طامل لعند هالقبر وباسه وحمل حاله وراح. كيف هودي بدك نصالحهم؟ كيف قلي هودي بدك نصالحهم؟ بس قلي.